السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. ان شاء الله اليوم كما كتلاحظوا معايا هنايا غادي نخدم معكم هذا الموديل هذا اللي هو الموديل الاسباني اللي معروف. وهنا بغيت ندير واحد القفطان، قلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. كما كتلاحظوا هذا راني ديجا خدمته وغادي نوريكم ان شاء الله. هذه الفتحة ديال العنق، هنا مازال مصلحتهاش. هنايا غادي نخدم بهذا اللون هذا. هنا غادي نحتاجو الكروشي رقم 11. غادي نبداو اول حاجه غنبداو بالسلسله. غادي ندير هنايا واحد 5 سلسله. غندير هنايا 5 سلسله وغادي نشد هنايا، غنرجع للسلسله الاولى وغندير غرزه حشو. غندير هنايا واحد 5 سلسله، واحد جوج، هنا واحد جوج 3 4 5 سلسله. من بعد غادي نرجع للسلسله الاولى وغادي ندير غرزه حشو. هنايا من بعد ما درنا 5 سلسله كنشدو هنايا، كنرجعو للسلسله الاولى وكنشدو بغرزه حشو، كنحصلوا على الدائره الصغيره. غادي ندير هنايا 4 سلسله، واحد جوج 3 4. كنجي هنايا لوسط هاد الدائره هادي وكندير غرزه حشو بهذه الطريقه هذه. غادي ندير هنايا جوج سلسله وغندير عمود. وهنايا كنحصل على هاد الدائره الاولى. دابا عندي جوج فراغات ولا جوج اقواس هادو صغار، وغادي ندير دابا غندير 4 سلسله، 3 4. وكنجي هنايا لهاد الفراغ الموالي وكندير غرزة حشو هنايا من القوس الاول، وغندير تقدروا ديروا 4 سلسله ولا ديروا 3. انا اكثريه كندير 3 باش ما تجينيش الخدمه ديالنا واسعه بزاف. هنايا درت هنايا القوس الثاني وغندير جوج سلسله وغندير عمود. ودابا كنحصل على 3 ديال الاقواس كما كتلاحظوا معايا. يعني هنا عندي واحد، السطر الثاني عندي جوج، السطر الثالث عندي 3 ديال الاقواس صغيره. عندي هنا غندير واحد جوج، وغادي نقلب هنا العمل وغنجي لهاد الفراغ اللي هنايا وغادي نشد هنا بغرزة حشو بالطريقه هذه، وغندير 3 سلسله ما نديرهمش بزاف. وغندير 3 سلسله وغنجي لهاد الفراغ
هنايا كما كتلاحظوا عندي هنايا 3، عندي هنا 3، يعني غادي نزيد الرابع. دائما زياده كندير 2 سلسله وكندير عمود في نفس الفراغ كما كتلاحظوا. راني هنايا حصلت على 4 ديال الاقواس بهذه الطريقه هذه. غادي ندير 4 سلسله، كنجي لاول فراغ كندير غرزه حشو، نجي الفراغ الموالي وكندير غرزه حشو كذلك، 3 سلسله، غرزه حشو، كما كتلاحظوا هنايا عندي 4 ديال الاقواس، يعني غادي نزيد الخامس، غندير 2 اعمده، 2 سلسله عفوا وعمود، كنحصل هنا على 5 ديال الاقواس كما كتلاحظوا معايا. غادي ندير 4 سلسلات، هنايا بالجناب كندير 4 والوسط كندير هي 3. كنجي هنايا نسيت هنايا واحد الملاحظه، هنايا في الوسط ملي كنبغيو نديرو هنايا عندي 2 سلسلات 2 اقواس، وهنايا هاد الوسطانيه هي فاش غادي نعمر هاد الاعمده هادو كما كتلاحظوا. يعني هنايا ما غاديش ندير 3 سلسله، غادي ندير 5 سلسله. عندي 3 4 5 سلسله، وكنجي هنايا لهاد الفراغ ونكمل عادي وكندير 3 سلسله، غرزه حشو في هاد الفراغ. دائما ما تنساوش هاد هنايا الجناب ضروري ما نزيدو 2 سلسله عمود صافي. هنايا كنحصل على 2 سلسلات من هاد الجهه و 2 سلسلات يعني 2 على اليمين و 2 على اليسار، وهاد الوسطانيه هي باش غنعمرو الاعمده ديالنا. غادي نرتفع ب4 سلسله، كنجي هنايا دائما اول فراغ كندير غرزه حشو، غندير 3 سلسله وغنجي لهاد الفراغ وغندير غرزه حشو. من بعد ما درت هنايا هنايا 2 اقواس، كنجيو لهاد الفراغ للوسط وغنعمر فيه 9 ديال الاعمده، 1 2 3 4 6 7 8. المهم كنديرو 9 اعمده بهذه الطريقه هذه كما كتلاحظوا. وكنجي هنا مباشره لهذا الفراغ الموالي كندير غرزه حشو، كندير 3 سلسله
وغرزة حاشو. كما كتلاحظوا هنايا عندي جوج أقواس في اليمين، وهنايا عندي واحد، يعني غادي نزيدو دائما الثاني، يعني باش ما تلفش عليكم الخدمه. وكان في نفس الفراغ كنديرو جوج سلسله عمود كما كتلاحظوا. يعني عندي هنايا جوج اقواس من على اليمين وعلى اليسار. نرتفع ب4 سلسله، وكنقلب يعني العمل، وكنجي لاول فراغ وكندير غرزة حشو 3 سلسلة، غرزة حشو. هنايا دائما عندي جوج أقواس، كندير هنا 5 سلسلة، وكنجي هنايا الوسط ديال هنايا كنحسب 5، يعني 1 2 3 4 5. الغرزة العمود الخامس كنخدم فيه غرزة حشو، يعني كيبقاونا هنايا 4 وهاد الجهة 4، والخامسة اللي هي الوسطانية كنخدموها بهاد الطريقة هادي. كندير 5 سلسلة كذلك، وكنجي لهاد الفراغ الموالي، هنا 3 سلسلة، غرزة حشو، هنايا جوج أعمدة، جوج سلسلة عفوا، عمود، هنايا 4 سلسلة. كنقلب العمل وكنجي للفراغ هنايا الأول، وكندير غرزة حشو، كندير 3 سلسلة، غرزة حشو. يعني كما كتلاحظوا راني هنا وصلت لهاد الفراغات الكبار اللي درت فيهم 5 سلسلة، هما فاش غادي نعمر كما كتلاحظوا هنايا راني كنفتح انايا هاد الكوزه هادي هنايا هادو، يعني هذا هو السطر الثاني اللي كنعمروا فيه الكوزه ديالنا. كنجي هنا مباشره كنبدا تنعمر هنايا بالاعمده، هنايا كنديروا غير 8 ديال الاعمده. هنا بعد ما كندير هنايا 6 ديال الاعمده، لاحظوا معايا هنايا الفرق. هنايا كندير واحد العمود، واحد نصف عمود بهذه الطريقه هذه باش نحصلوا على هاد التقويته هذه. يجينا هاد الهرم، ومن بعد كندير غرزة حشو بهاد الطريقة هذه. من بعد غادي نمشي للفراغ الثاني، غادي ندير فيه كذلك غرزة حشو. اول حاجة غادي ندير نصف عمود كما كتلاحظوا باش تجينا هاد الهبطة هنايا على هاد الشكل هذا. صافي كنعمر دابا 6 ديال الاعمده، وهادو هما هاد نصف عمود حتى هو كنحسبوه. من بعد هنايا كنجي لهاد الفراغ وكندير غرزة حشو 3 سلسلة، كندير هنايا غرزة حشو
ودائما جوج سلسلة عمود في نفس الفراغ. هنايا كندير 4 سلسلة، كنقلب هنايا العمل وكنجي الى هذا الفراغ الاول دائما، وكنديرو غرزة حشو، من بعد 3 سلسلة غرزة حشو. هنايا دائما في الجناب هنايا دائما كيكون عندنا جوج من الاقواس كما كتلاحظوا من هنايا من البداية. وكندير دابا 5 سلسلة، وكنجي هنايا كنحسب هنايا واحد جوج 3، نجي لهاد الفراغ هذا وكندير غرزة حشو، كندير هنايا 3 سلسلة، هنا كنفوت غرزة كنمشي السلسلة الثانية، كندير غرزة حشو، كندير 3 سلسلة، كنجي هنايا لأول عمود وكندير فيه غرزة، كنخدم هنايا غرزة حشو، ثلاثة سلسلة، من هنايا كنخلي واحد العمود وكنخدم في العمود الثالث 5 سلسلة، وكنجي لهاد السلسلة هادي وكندير هنايا كما كتلاحظوا عندي هنايا 3 ديال الاقواس، هنايا في الوسط واحد هما، عندي 3 في الوسط وجوج هنايا في الجناب، وندير 3 سلسلة وغرزة حشو في الفراغ، جوج سلسلة عمود، أربع سلسلة، وكنقلبو هنايا العمل وكنجي هنايا لأول فراغ دائما غرزة حشو، 1 2 3 غرزة حشو في الفراغ الموالي. صافي غادي نبدا نعمر 8 ديال الأعمدة في هاد الفراغات الكبار. هنايا 1 جوج 3 4 8 ديال الأعمدة كنعمر في هذا الفراغ كما كتلاحظوا، وكنجي هنايا مباشرة لهاد القوس الصغير اولا الفراغ الموالي، كندير غرزة حشو، كندير 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، صافي مباشرة كنبدا نعمر في الفراغ الثاني 8 ديال الأعمدة. يعني دائما كنعمروا في هاد الفراغات 8 الأعمدة الا هنايا هاد الفراغ الاول باش تنبداو الكوزه ديالنا، وملي كنسدوها اللي هي هنا دائما كيكون فيها 9 ديال الاعمده. هنايا كلشي كيكون 8، هنايا كيكون 9 دائما. البدايه ديال كل كوزه كنعمروا فيها 9 ديال الاعمده. هنايا عمرت 8 ديال الاعمده، وغادي ندير غرزة حشو في هذا الفراغ، وكندير 3 سلسلة
وهنايا غرزة حشو، جوج سلسلة عمود، باش دائما نحصلو على جوج اقواس في هاد الجهه وجوج في هاد الجهه. هنا كما كتلاحظوا في هاد السطر هذا عندي هنايا جوج اقواس في هاد اليمين، جوج هنايا في الوسط، في الاول كانوا عندي ثلاثه دابا جوج، وثاني هنا في الجناب جوج ديال الاقواس. هنا واحد جوج 4 سلسله، كنقلب هنايا العمل، كنجي الفراغ موالي كنديرو كذلك غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو. غادي من هنايا غندير ثاني 5 سلسلة، واحد جوج، وكنحسبو هنايا دائما، كنحسب هنايا واحد جوج ثلاثة. العمود الثالث كندير فيه غرزة حشو، غندير هنايا 3 سلسلة، كنفوت هنايا واحد العمود وكنجي العمود الثاني، ثلاثة سلسلة غرزة حشو، هنا 3 سلسلة غرزة حشو. هنايا كما كتلاحظوا عندي 3 ديال الاقواس. غادي نجي هنا لاول عمود وغندير غرزة حشو، يعني دابا عندي هنايا واحد جوج ثلاثة 4، غادي ضروري خصو عندنا هنا 5 ديال اقواس صغيرة. كما كتلاحظوا خدمت هنايا العمود الاول، هنايا كنفوت واحد العمود وكنجي هنا العمود الثاني وكندير غرزة حشو، هنايا 5 سلسلة، وكنجي هنا لهاد الفراغ وكندير غرزة حشو. كما كتلاحظوا هنايا حصلت على 5 ديال الاقواس هنايا في الوسط ديال الكوزه، وهنايا الجناب دائما تكونوا جوج، حيت هنايا دابا باقي كنحل الكوزه ديالي. جوج ثلاثة غرزة حشو، جوج سلسلة عمود، هنايا 4 سلسلة، كنقلبو هنايا العمل وكنجي لهاد الفراغ الاول دائما غرزة حشو، هنا كندير 3 سلسلة غرزة حشو. صافي كنعمر هنايا في هاد الفراغ 8 ديال الاعمدة. هنايا كنعمر 8 ديال الاعمدة، وكنجي هنايا لهاد الفراغ الموالي كندير غرزة حشو، واحد جوج 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، 3 كذلك. كما كتلاحظوا هنايا في الاول كانت حصلت على 5 ديال الاقواس، ودابا عندي هنايا 4 ديال الاقواس الصغيره، يعني عادي. مباشره كنجي لهاد الفراغ كندير 8 ديال الاعمده،
مباشرة هنا كنجي لهاد الفراغ وكندير غرزة حشو، واحد 3 سلسلة، واحد جوج 3 غرزة حشو، جوج سلسلة، عمود دائما في نفس الفراغ، أربعة سلسلة. كنقلب هنايا العمل، هنايا حصلت على واحد جوج 3 4، يعني باقي ليا السطر الاخير اللي هو الخامس باش نحلو الكوزه ديالنا. من بعد غادي نبداو نسدوها. كنجي هنايا لهاد الفراغ الاول كندير غرزه حشو، 3 سلسله، غرزه حشو، هنايا ندير 5 سلسله. هنا دائما كنحسب هنايا واحد جوج 3، يعني السلسله الثالثه هي باش كنخدمو غرزه حشو، 3 سلسله. هنايا كنفوت هاد العمود وكنجي للعمود الاخير وكندير غرزه حشو. غير هنايا ما تغلط لكمش مع هاد الغرزه حشو، تنخدمو في العمود. 3 سلسله، غرزه حشو، 3 سلسله كذلك، غرزه حشو دائما. هنا كنجي للعمود الاول نفس الطريقه اللي درت هنايا. نجي للسلسله العمود الاول ندير غرزه حشو، 3 سلسله، وهنايا كنفوت واحد العمود وكنمشي للعمود الثاني وكندير غرزه حشو. يعني هنايا كنحصل على 7 ديال الاقواس الصغيره. عندي هنايا واحد جوج 3 4 5 6 7، يعني ضروري خص يكون عندكم هنا 7 ديال الاقواس. هنايا 5 سلسله، غرزه حشو، سلسله، هنايا 3 سلسله، غرزه حشو دائما، جوج سلسله، عمود، باش دائما يبقى لنا نفس القياس في هاد الجهه هو اللي يكون في هاد الجهه كما كتلاحظوا. 4 سلسله. كنقلب هنايا العمل، كما كتلاحظوا هنايا في هذا السطر هذا يعني كيختلف الامر. هنايا كي قلت لكم هنايا كيختلف الامر. علاش؟ هنايا صافي غادي نحبسوا الزياده ديالنا، يعني غادي نبداو نسدو في الكوزه ديالنا على هذا الشكل هذا. وهنايا اخواتي كما كتلاحظوا راني ساليت الحله ديال الموديل ديالي اولا الكوزه. صافي هنا ملي كنوصلوا للسطر الخامس فهادوك الاهرام هنايا صافي سالينا الحله ديال الكوزه. ان شاء الله في تتمه الفيديو هذا الاول غادي نوريكم طريقه باش غنسدوا هاد الكوزه هذه وطريقه كيفاش غنحبسوا الزيادات. وشكرا وفي امان الله.